بسم الله الرحمن الرحيم. اولا كنحييكم على الحضور ديالكم، المشاركة ديالكم والتفاعل ديالكم معنا. عدنا لكم بفيديو جديد من سوق السيارات المستعملة لمدينة فاس. خارجين اليوم متاخرين شويه، كما كتشوفوا السوق عامر، والحمد لله راه على ما خبروني بعض الاخوة اللي تلاقيت معاهم، يعني كانوا في السوق. انا الوقت اللي دخل فيه دابا السوق راه الوقيته ديال 12، يعني تاخرت شويه. خبرونا بان السوق الحمد لله هذا النهار عمر يعني بواحد الوتيره كبيره، وحتى الفيديوهات الحمد لله عطاو واحد التاثير بالنسبة للناس اللي ما كانوش عارفين السوق ولا ما متشجعينش من يعني يجيو ليه، ولا كان تخوف بحكم ان هذا السوق كان قبل يعني كانوا كيخلصوا، كان واحد يعني الناس اللي كانوا مكلفين، شي ناس مكلفين كانوا كياخذوا اجره من الناس اللي دخلوا للسوق، وكان المهم الناس كاين اللي عندهم فكرة على انه فاش شوية السمعة ديالها بالنسبة لشي بلايص يعني كيقول لك قبيحة كذا. المهم هذا من فوائد ديال هاد الفيديوهات، ان الناس كتاخذ فكرة وكتشجع انها تجي لهنا. الحمد لله السوق راه فيه الامان، والحمد لله السوق ممتاز، والناس فاس راه صدور رحبه، والحمد لله اجتماعيين والناس مزيانين. يعني كون انه بعض الناس كتاخذ فيه كتكون عندها واحد الفكرة عامة على انه كتعمم على شي حاجة، واحد المنطقة اذا كان فيها واحد شوية حتى شي منطقة ما كتخلى من الانسان الصالح والطالح، يعني الانسان مزيان والقبيح. وفاس بالعكس يعني منذ القدم انها يعني مدينة الحمد لله معروفة بالعلم ومعروفة بالناس ديالها، الطيبوبه الناس ديالها والكرم ديالهم واللسان الرطب والجميل. والحمد لله الانسان راه اللي جا لفاس راه يعني على تعرف على فاس وعلى ناس فاس. الحمد لله يعني البلاد ديالنا هذا باش كتمتاز. كنشكركم بعدا اول حاجة على انكم تفاعلتوا معنا في الفيديو القدامين، وكنشكر الناس اللي علقوا، كانت تعليقات الحمد لله جميلة، وكنتمنى انها تكون يعني يكون مزيد من التشجيع والتفاعل. وشكرا وشكرا، كنعاود نشكركم من جديد. الله تعالى لا يضيع اجر من احسن عملا، يعني الانسان اللي الحمد لله شجع ولو بكلمه طيبة، ولو يعني ارسل واحد مثلا واحد الورده ولا قلب ولا كذا، راه الحمد لله هذاك حافز لينا انه الحمد لله الناس يعني مرتاحة لهذا المحتوى. انا يعني كان المحتوى ديالي ماشي هو هذا اللي دابا كندير، كنت كنسجل خطب الجمعة وكندير يعني صلاة نقل صلاة التراويح في المساجد، ومن الناس حسنت الفكرة ديال هاد معرفة سوق فاس والثمينه والمستجدات ديالو. الحمد لله تشجعنا اننا نديرو هاد الفيديوهات هذا. مرحبا بكم معنا وكنشكركم وجزاكم الله خير الجزاء، وكنعتذروا الا كان شي خطا منا ولا شي يعني ضروري كيكون شي عطب ولا خطا ولا هذا، الانسان المبتدئ هو هذا. وجزاكم الله خير الجزاء. السلام عليكم، ونتمنى انه يعجبكم هذا الفيديو كذلك. السلام عليكم، بخير اخويا، في امان الله. شي مزيان؟ الله يحفظك اخويا. شنو الموديل هذا السيارة؟ ديال 2021. 2021. خويا شنو العمارة واقيلا فيها؟ عامرة كاملة. عامرة كاملة. Système automatique فيها ياك اخويا؟ شحال ضرب اخويا kilométrage؟ الله يحفظك. 84. 84. 84. الله يحفظك. وبالنسبة خويا اللي بغى يتواصل معك شنو رقم الهاتف؟ الله يجزيك بخير، اللي بغى ياخذ معلومات. 06 63 06 63 06 06 14 01. 14 01. الله يحفظك. وشنو الثمن اخويا اللي كتقول؟ الثمن 19 800. 19 و 800. بارك الله فيك خويا، الله يحفظك. مرحبا. الله يسخر حبيبي. مرحبا بك. باش يلصقوا هذا الطوله هنايا في هذا المربع. صورنا نسي بزاف نمشيو معاك. بغيت غير نعرف علاش، لحقاش كانت عندي. مرحبا السي عزيز، مرحبا اخويا. ما عرفتش ديالي قلت. اقابل على السلام عليكم، شري بخير اسيدي، فهم الله، مشي بخير. الحمد لله. الله يحفظك خويا، شنو الموديل ديال السياره؟ 2010. 2010. وبالنسبة خويا ال kilométrage شحال ضاربه تقريبا؟ شي 220 كاس. 220. وسميتو شنو الثمن، شنو كتقول اخويا فيها؟ يقول 8 ونص. 8 ونص. فيها 6 الخيل. 6 الخيل. 7 البلايص. مازوت، خلاص مازوت. مازوت. اييه، وبالنسبة خويا اللي بغى يتواصل معك شي رقم مرحبا. تليفون، الله يجزيك بخير. صحيح. 07 07. 07 07. 01. 01. 22. 22. 33. 33. مدينة فاس واقيلا ياك؟ الله يحفظك سيدي، بارك الله فيك، الله يخطيك. الله يسلمك. السلام عليكم. ورحمة الله. بخير اسيدي، فهم الله، شي بخير، الصحة مزيان. الله يحفظك خويا، شنو الموديل هاد السيارة؟ 2017. 2017. وشحال ضاربة خويا ال kilométrage ديالها؟ ضربة 198. 198. واخا خويا، وبالنسبة للثمن شنو عندك، شنو كتقول بزاف؟ المهم هما عطينا 11. عطاوك 11. كنطلب 11 ونص. 11 ونص، بقى شي بزاف ان شاء الله، الله يسخر. وبالنسبة خويا اللي بغى يتواصل معك، شنو رقم الهاتف باش تواصلوا معك ان شاء الله؟ 06 70. 06 70. 28. 28. 48 48. 48 48. بالنسبة لل kilométrage شحال ضاربه خويا؟ 198. 198. واخا متواجدة في مدينة فاس. ها هي النرجس. النرجس. الله يسخر خويا، بارك الله فيك خويا، الله يخطيك، الله يسخر حبيبي. الله يبارك فيك. السلام عليكم، بخير اسيدي، في امان الله، شي بخير، الصحة مزيان، الله يحفظك خويا. بالنسبة لهاد السيارة شنو الموديل ديالها خويا؟ هذه موديل 2010 شهر 11 26 11 2010 ومديوانيه في 2017 شهر 12 ديوانه 28 12 2017. وبالنسبة خويا لل kilométrage ديالها؟ kilométrage 185 الف. الموتور اللي عندها بان لي 1.6. 1.6. HDI 1.6. بالنسبة للناس كتسول مازوت essence، كيكون كتسولش راه باين مازوت خلاص. لا، مازوت. مازوت، الله يحفظك. وبالنسبة للوراق هذه 8 الخيل. 8 الخيل. الديوانه 8 الخيل. واخا، وبالنسبة للثمن ديالها خويا شحال واصل؟ الثمن ديالها عاطينا 10 و700. 10 و700، وثمن البيع ان شاء الله؟ شي 11 كنقولوا. الله يسخر، الله يسخر. السيارة الحمد لله نقية من الداخل ومن الخارج تبارك الله، الله يسخر ويبارك. وبالنسبة متواجدة في مدينة فاس؟ لا، مكناس. مكناس، مرحبا بالناس مكناس وكنحييهم هذا المنبر هذا. شكرا. الله يجزيك بخير. بالنسبة للتواصل معك شنو رقم الهاتف اللي بغى يتواصل معك؟ 07 01 07 01 111 111 056. 056. بارك الله فيك اخويا، الله يحفظك، بارك الله فيك حبيبي. كنتمناو من الناس ديال مكناس يشجعونا ان شاء الله ويتقبلونا معنا، يعرفوا الجديد. وبالنسبة لسوق فاس راه الحمد لله غادي كيكبر ويتعرف، وانتم كما شفتوا السوق عامر تبارك الله وخدا واحد الصدى، وان شاء الله ديما يشوفوا الجديد ويعرفوا معنا الجديد ان شاء الله. مرحبا بكم معنا. دار داكشي زين. ضروري طبعا. صور بها تخلص. الثمن ديالها المعلم؟ يضرب له شي صورة. الو. السلام عليكم، بخير اخويا، في امان الله، شي مزيان؟ حفظك اخويا، صبر بيك. الله يحفظك خويا. خويا شنو الموديل ديال السيارة؟ 94 ديوانه 2008. ديوانه 2008. الله يحفظك خويا. وبالنسبة خويا ال kilométrage شحال فيها تقريبا؟ ضربه شي 250. 250. واخا، وبالنسبة خويا الثمن ديالها شحال واصله؟ 4300. 4300. وخويا اللي بغى يتواصل معك في مدينة فاس واقيلا، ياك؟ مرحبا. الله مدينة يحفظك. فاس. الله يحفظك. وشنو الثمن اخويا قلتي؟ ثمن 4300. 4300. واخا، وشنو رقم الهاتف الله يسهل امرك اخي باش تواصلوا؟ 48. 06 48. 51. 51. 31. 31. 84. 84. بارك الله فيك خويا، الله يخطيك، الله يكرمك خويا، بارك الله فيك. بالنسبة للإخوة اللي كيسولونا على الحديد ديال الدرويش، ها هو الحديد ديال المسكين. كان على حساب كنسولو الناس، كاين الناس اللي كتبغي تصور وكاين اللي لا. حنا ما كرهناش نصورو كل شيء، وإنما كاين الناس اللي كيرفضوا. داكشي علاش كنمشيو على قد المستطاع. بارك الله فيكم وكنشكركم على المشاركة ديالكم. هذه داسيا موديل شوية، هذا بالنسبة للإنسان اللي كيقلب على الثمن المناسب. واخا خويا، الله يحفظك، بارك الله فيك. غير فتح اخويا، الله يكرمك، صورة. بسم الله. الله يشد راحته، مرحبا بك. الله يحفظك، بارك الله فيك خويا. الطبيله كما كتشوفوا راه مزيانه. les pare-volets. شكون اخويا داك ال capot؟ الله يكرمك. مرحبا. الله يحفظك. السلام عليكم. بخير اسيدي، في امان الله، شي بخير. الله يحفظك خويا، الله يكبر الله بك. يحفظك خويا. خويا، شنو الموديل ديال هاد الداسيا؟ 2006 خويا، العامره. عامره. فيها la clim ما خداماش. طوموبيل accidentée لا. الثمن ديالها هو 5800. 5800. وبالنسبة لل kilométrage فيها؟ ضربه خويا شي 180. 180. خلاص، راه مازوت باين، لان كيسولوا كيكون كتقول شي essence ولا مازوت، راه مازوت باين من الموتور. بالنسبة للثمن خويا، شنو كتقول فيها؟ 5800 هو البيع ديالها. 5800. تبارك الله، الطوموبيل من برا راه مزيانه، الموديل قديم على حساب حتى الحمد لله ما تاثروش هذا الموديل القديم بهاد العوامل اللي كانت ديال تابروري ولا هذا. الحمد لله، الطولة ديالها كتكون مزيانه والحمد لله، زعما حتى عمليه، السيارة عمليه. هذا الاخ قال لك راه عنده واحد 19، غنصورها حتى هي ان شاء الله. صافي. وكيعرف السيد ما ناخذ هذاك ال coffre، الله يجزيك بخير. السلام عليكم. السلام عليكم سيدي. بخير استاذ، في امان الله. الله شي يحفظك بخير. خويا، الله يكبر. الصحة لاباس؟ الحمد لله خويا. الله يحفظك خويا، شنو الموديل ديال هاد السيارة هذه خويا؟ خويا 95، ديوانه 2011. ديوانه 2011. نعم. واخا خويا، وشحال ال kilométrage اللي ضاربه؟ kilométrage اخويا ضربه 254. 254. وبالنسبة خويا للثمن، شنو كتقول فيها؟ اخر ثمن 6 ملايين ديالها، عطينا 5800. 5800. واخا خويا، واللي بغى يتواصل معك، شنو رقم الهاتف اخي؟ 0662 76 06 69. الله يحفظك. الاسم اخويا؟ محمد ناشط. الله يحفظك السي محمد، بارك الله فيك. مرحبا. كنشكرك اخويا، الله مرحبا يحفظك. بكم بارك الله أخويا فيك. فاس معنا. الله مرحبا. يحفظك، بارك الله فيك، شكرا اخويا، الله يكرمك. شهروا في المغرب. اييه مرحبا، الله يحفظك، الله يكبر بك اخويا. كتسد بوحديتها، كتبقى واحد المدة كتسد. ياك اوتوماتيك يعني. واه لا كنخليه برك. راه ما غاسل ما والو، عاد تنصف. الله يحفظك. باش تعرف شنو. مازال عاد جيت الطوموبيل كسيضه ما كايناش. طلبت هادو اللي تيقلبوها، زيد زيد قلب. مرحبا مرحبا. شوف التي في. مرحبا. يشوفوا غير الحباب الحمد لله. لا والو، المغاربه. ويفرحوا، شوف، ويفرحوا بينا وبيه. انتشروا شويه. اييه، الاصدقاء والحباب يدخلوا لعندنا. وزيد هنا. الاصدقاء والحباب ديالو يدخلوا عندنا. كاملين هادو. هانت جديده جديده، الطبله جديده. قلتي الباب فيها شي طريق. الباب واحد الزاج باش الزجاج دخلت كتعكس. تمايا حتى خصني نضرب عليه تحل. ان شاء الله. جيت مسخر دابا دخلت لهنا. الله يسخر خويا، اللهم ساعات يسر. الى السلام عليكم اخ ديالنا، بخير اخويا، في امان الله، الصحه لاباس، الله يحفظك اخويا. شنو الموديل هاد السياره اخويا؟ 2018 العزيز. 2018، وال kilométrage اخويا شحال ضرب؟ kilométrage درنا 200,000. 200,000. الموتور ماشي ديال ديك الكيلومتر. الموتور راكب لها جديد ديال برا. جديد. باش خديتها نقي بزاف. وبالنسبه les options فيها شنو؟ toutes options. toutes options. فيها limiteur، régulateur de vitesse. فيها ال clima digitale خدام مع l'écran ديالها. خدامه ال clima. خدامه كتجمد. الله يحفظك سي خويا. عادي يهضر معاك. وبالنسبه خويا للثمن شنو كتقول فيها؟ الثمن ديالها من الاخر ولا من الوسط ولا في النيه؟ شنو عاطينك وشنو انا باش كتقول؟ طايحه نقول لك بشحال طايحه، راه طايحه لي يعني 11 مليون. ونتعاوط مع اللي بغى شي حاجه يعيط، نضبط معاه، نهرس معاه اللي الله اللي يبارك. عطانا نعطيها له. الله يسخر جيني اخويا. معقول، انا استاذ ماشي ماشي. الله يحفظك، بارك الله فيك. مدينه فاس وقيله ياك؟ فاس في الله السنيه ديال الطوموبيل. الله يحفظك خويا. وبالنسبه للتواصل معك شنو رقم الهاتف؟ 07 07 01 01 06 06 03 03 83. 83. الله مرحبا. يكبر بك اخويا، الله la يحفظك. navette كندير بها la navette. انا كاين غير مارتيل تطوان فاس. البارح deux fois مشيت وجيت، هذه السيمانه جوج مرات المارتيل ومره الكازا. تبارك الله، الله الطوموبيل يحفظك. تبارك الله مخيره في الله يسخر طرحه أخويا. الروايد، joints راه الومنيوم، الله يحفظك. الزجاج électrique، limiteur، régulateur، مسائل clima اللي يعني شي حاجه اللي فيها نقولها انا. تبارك الله عليك. الثمن اللي بغى، باش ما بغى بنادم غادي ندير. الله يسخر خويا، الله انا يحفظك. باغي شي حاجه كبيره نسافر مع الوليدات. الله هذه يسخر. صغيره الله حيد يسخر. عاود كان شي عائله صغيره صالحه لهم. الله يبارك لك في وليداتك والاقتصاد اخويا. تام. الله يسخر اخويا. اقتصاد مخير، المازوت ما كتاكلش. ان شاء الله اللي بغى يجي ويجرب ويمشي معاك جرب، ولا هذا يمشي كاع باش يسيي وغيبقى لك الاجر ديال هذا. يبقى ان شاء الله. الله يسهل عليك. ان شاء الله خويا، اللي بغى يجي وان شاء الله ويتواصل معاه ويقلب ويجرب معاه، والحمد لله راه السيد الحمد لله خاطره واسع يمشي لميكانيك، يمشي للطوري. ماشي بيع شراي باش غي يعني فيها يعني. نقولوا له واخا ما يعرفش. الله يجازيك حنا بخير. الفلوس غتقادى. انتم كتسمعوا كما معاملة. سمعتوا معنا، يعني يمشي معاك لعند اللي الميكانيك عند الطولي، يعني قلب في راحتك. وراحتك. الحمد لله شري وانت مرتاح. بارك الله فيك خويا، الله يخطيك، الله الله يكبر بك عليكم. اخويا. شكراً الله على يخطيك، شكرا بزاف اخويا، الله يحفظك، بارك الله فيك. خويا الله يرحم الوالدين. السلام عليكم. دابا تولي معاه وغتحطها في parking. الهضرة اللي قلت لك انا هي اللي لا لا علي العظيم الى الزبدة. السلام عليكم، بخير اخويا؟ في امان الله، شي مزيان؟ الله يحفظك خويا، كي راك مع هاد الشمس والحرارة؟ الحمد لله، فاس ديما شوية كاين شوية الحرارة، يعني الحمد لله. الله يحفظك، شنو الموديل ديال هاد السيارة؟ موديل 2016. 2016. وبالنسبة خويا ال kilométrage شحال ضاربه؟ لان كتبان لي السيارة مازال نقية. دايرة شي 97000 كيلومتر. 97000. والموتور HT واقيلا ولا شكون؟ الموتور 3 cylindres. 3 cylindres، اييه. ما كت consommer والو، كاينش ال consommation. وبالنسبة les options هادشي باش واقيلا هما مطلوبين بزاف، لان ال consommation ما تي consommer. اييه. وبالنسبة خويا les options فيها les options كلشي فيها واقيلا؟ الزجاج électrique عامر عامرة، climatiseur عامرة، ديالها الزجاج électrique. وبالنسبة خويا للثمن شنو كتقول فيه؟ الثمن اخويا شي 10 و900. 10 900. شنو عطاوك في السوق اخويا؟ اخويا كيعطيو 10 و400، 10 ونص. الله يسخر خويا. بالنسبة خويا اللي بغى يتواصل معك شنو رقم الهاتف؟ الله يجزيك بخير. 06 06 60 60 16 16 96 96 01. 01. بارك الله فيك خويا، الله يخطيك، شكرا. نشكرك. انا شاريها ولد اخر ولد مبخمر شاريها بجوج و600. ما بحال هي هي خويا تسدات، فتحها باك اخاي. بسم الله. ما تكونش بعيد، انت كتقعد في شحال ديال الميزان ملي كتقيسو بدا يولي شحال ديال الميزان. السلام. اخويا الطوموبيل. اييه اخويا مرحبا. عندي واحد بعد الله. واخا اخويا تسالي هادي ونرجع نكاين. واخا اخويا خليك معايا. السلام عليكم. بخير استاذ، في امان الله. شي بخير اخويا، الصحة مزيان، الله يحفظك خويا. شنو الموديل هاد السيارة؟ 2010. 2010. بالسميه ديالك خويا بعدا؟ لا وكالة. وكالة وكالة. الله يسخر خويا. واخا اسمح لي غير واحد. واخا خويا خذ راحتك خذ راحتك. خويا شنو الموديل ديالها؟ الموديل 2010 ديوانه 2012. ديوانه 2012. موديل 2010. مولاها خديتها من عند مولاها اللي دونها واللي كانت عنده، ما فيهاش التحويل. الله يسخر. الله يسخر خويا. وبالنسبة لل kilométrage اخويا ديالها؟ ال kilométrage ضربه 220000. 220000. وشنو عطاوك السوق؟ شنو الثمن ديال اللي كتقول؟ الثمن اخويا كانوا عطاوني 11800 وعطاوني 12. وشنو الثمن اللي كطلب انت؟ الثمن اخويا انا كنقول شي 12700. 12700. الله يسخر خويا. وبالنسبة خويا الا بغينا نتواصلوا معك شنو رقم الهاتف؟ 06 60 06 60 16 16 96 96 01 01. بارك الله فيك خويا. متواجد في مدينة فاس. الله يحفظك خويا، بارك الله فيك، كنشكرك اخويا، الله يخطيك، بارك الله فيك. تحغس. الله يجازيك الخير. بسم الله. حتى اخويا داك ال coffre وداك la malle، الله يسهل امرك. لا ماشي مشكل، لما كان عامر صافي خليك. صحتي اهلا اهلا. المهم بالنسبة للناس اللي كيسولوا على السي حاتم، ها هو موجود معنا، راه كاين في فاس. واش السي حاتم راه تجي معاه، راه تجي معاه. السلام عليكم. عليكم بخير السلام. اسيدي، في امان الله. شي بخير. الله يحفظكم مولاي. الله يحفظك خويا، الله يبارك فيك. خويا شنو الموديل ديال هاد السيارة؟ التالي ديال 2008، الديوانه 2011، deuxième. deuxième. اي. وبالنسبة خلاص بسميتك؟ اي بسميتك. oui خويا، وبالنسبة لل kilométrage خويا شحال ضربه؟ 31000 و ماشي مشكل التفاصيل، المهم 31000 بعدا. اي 31000. وبالنسبة خويا هي واش ديوانه ولا خرج البلاد؟ ديوانه ديوانه. ديوانه خلاص. ديوانه deuxième. deuxième. اي. بالنسبة خويا للثمن شنو عطاوك، شنو كتقول؟ تنطلب 15 14 ونص نبيع. 14 ونص، الله يسخر. واخا خويا، وبالنسبة اللي بغى يتواصل معك اخويا شنو رقم الهاتف؟ 06 66 73 79 53. 06 66 73 73 79 53. 53. مرحبا خويا، الله يكرمك، بارك الله فيك، الله يخليك، شكرا خويا. بالنسبة للطبيلة شوفوا راها الحمد لله نقية. لا معليش معليش، غير شوف، الله يسلمك. الطبيلة مهمة. الله يجازيك بخير. الله يسلمك. بارك الله فيك خويا. واخا الله يحفظك. السلام عليكم. وعليكم السلام. بخير اسيدي، في امان الله، شي مزيان، الصحة لاباس، الله يحفظكم خويا، بارك الله فيك. خويا شنو الموديل ديال السيارة؟ خويا هذه 2011. 2011. وبالنسبة للموتور اللي فيها DCI ولا؟ الموتور ديالها DCI. DCI، واخا. وشنو ال kilométrage ديالها اللي ضربه؟ 382. 382. وبالنسبة قلتي الموديل 2011، 2011. وشنو الثمن ديالها اخويا؟ خويا كنطلبوا 6800 وعطاونا 6 المليون. 6800، عطاوك 6، الله يسخر خويا. وبالنسبة خويا الا بغينا نتواصلوا معك، شنو رقم الهاتف؟ الله يسخر. 661. 061. 66. 66. 54. 54. 84. 84. الطوموبيل ديال السيارة بسميتك ياك؟ لا. ماشي بسميتك، وكاله. واخا خويا، ومتواجده في مدينة فاس. خلاص. مدينة فاس. الله يحفظك خويا، بارك الله فيك، كنشكرك اخويا، الله يحفظكم، الله يسخر. بعدا المعلم شنو القناة باش ندخلوه؟ واخا، ماروك فاس 2025. كي داير اخويا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. بخير اخويا، في امان الله، شي مزيان. الله يحفظك. الله يكبر يحفظك بك اخويا. خويا. شنو الموديل ديال السيارة؟ موديل أخويا؟ 2009. 2009. ما جايباش ال clima. ال clima اللي ما فيهاش. ال clima. الزاج خلاص électrique فيها ولا؟ الزاج électrique، l'assistée، centralisée. الله يسخر خويا. وبالنسبة لل kilométrage 414 d'origine. وقلتي لي الموديل؟ الموديل 2009. 2009. وبالنسبة خويا الثمن ديالها؟ ثمن قاطعين، ثمن معقول، اللي عنده الغرض 50000 درهم. 50000 درهم. 5 الملايين. اي، الله يحفظك. المهم الحالة مزيانه، pneus جداد، صالون جديد. خلاص الموتور راه مازوت؟ essence. essence، essence، ياك. Essence، حيت كيسولوني الناس كيقول ما كتقولش. فيها ال capot، فيها فيها ال capot سطح، صباغه الدار. وبالنسبة هذه راه فيها عندها صبيغه. تحزيمه ديال الجناب. ديما صاي السيدة ما كايناش. الله يسخر خويا. وبالنسبة لا بغينا نتواصلوا معك، شنو رقم الهاتف ديالك أخويا؟ الرقم سيدي 07 73. 07 73. 39. 39. 67. 67. 62. 62. بارك الله فيك خويا، الله يخطيك، بارك الله فيك، الله يسخر. كما كتشوفوا معنا راه تبارك الله تاخرنا، جينا مأخرين شوية السوق اليوم. ايوا كنظن السوق خوا. مرحبا بكم معنا. كما كتشوفوا معنا السوق هو هذا دابا حاليا هو خوا، المنطقة ديالو هو en face جامعه سيدي محمد بن عبد الله، en face كتشوفوا clinique اكديطات، هنا رياض الياسمين، البساتين، قامة البساتين، وكاين خلاص الظهر ديالها الماظ ورياض البساتين وجنان فاس. مرحبا بكم وكنشكركم على التفاعل ديالكم، وكنعتذر اذا كان شي خطا ولا نقص. المهم كنحييكم وشكرا لكم، السلام عليكم.